يا الله. السلام عليكم شباب. دجاج مثل ما تشوفون الجمالية مالته، بورسلان كلش حلو. set دجاجتين وديج، دجاجتين وديج، سعر مناسب جدا، سعر 100,000 شباب. ال set ب100,000. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف، اضافة يحب يشتريهن يتصل علي وان شاء الله ما قصروا وياه. هاي الدجاجات قدامكم، صحة ونظافة خير من الله. هذا الديج وهاي دجاجات اثنين، وعندي بعد تخم، تخم يعني 3 دجاجات وديج، هم سعر مناسب. شوي مكان مالتي حار فما اقدر ابقيهن. هو ما باقي ان شاء الله للموسم شهر واحد. يحب يشتريهن يتواصل وياي وان شاء الله ما قصر وياه.